دعاء قنود دعاء قنود اللهم إنا نستعينك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستغفرك ونؤمن بك ونؤمن بك وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَنَثْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ وَنَثْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ وَنَشْكُرُكَ وَلَا نَكْفُرُكَ وَنَشْكُرُكَ وَلَا نَكْفُرُكَ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكَ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكَ اللَّهُمَّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَلَكَ نُصَلِّي اللَّهُمَّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَلَكَ نُصَلِّي وَنَسْجُدُ وَإِلَيْكَ نَسْعَى وَنَسْجُدُ وَإِلَيْكَ نَسْعَى ونحفظ ونرجو رحمتك ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك ان عذابك بالكفار ملحق ان عذابك بالكفار ملحق اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم اياك نعبد ولك نصلي ونسجد واليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ان عذابك بالكفار ملحق